هند صبري ودرة زروق. لمن الشكر ولمن التوبيخ؟ شكر لهند صبري bien sûr، parce qu'elle est modeste، elle est égale à elle-même، رغم من نجاحاتها elle est toujours معناها مع روحها ça va، معناها منظمة من داخل، قلبها طيب وكل. توبيخ peut-être درة زروق، خاطر كي حطوا لها تصويرتي elle s'est pris pour une معناها une artiste اللي هي zéro faute يعني. j'ai pas aimé ça، ما عجبتنيش معناها. مش تعالي، فما تعالي نوعا ما في التعامل معك كان؟ تعالي مش معايا انا، تعالي مع روحها، معناها هي elle n'était pas apaisée، معناها رغم كل نجاحاتها كانت تنجم تقول مثلا c'est une jeune qui débarque dans notre domaine نتاع السينما، elle a fait ça peut-être pour faire le buzz. اما هي كلي هكا زعما هي ياسر مذخمه وياسر classe واحنا كلي هكا معناها، alors que انا j'ai fait la différence là-bas وهي elle est passée inaperçue، معناتها رغم كل هكا الحاجات المذخمين اللي عملتهم وكل، mais j'ai pas aimé كيفاش معناها تصرفت، elle n'était pas chic par rapport à ça. واضح. فماش توبيخ اخر، قلبي معبي، يعطيك دودة.